رح احاول اتصل بها في هيدي المرة، يمكن ما تكون مشغولة مع احمد. فيرن. الو. هي هيفا؟ مين على التليفون؟ خلصني بقى، زوجي رح يضربني إذا لقى رقم رجال بالموبايل تبعي. بحبك، موت فيكي، رح جن. ما تجن، شو بتنتظر؟ شو بدك؟ ما بدي شيء، no no no، بدي تغني لي. شو بدك؟ أنا هيفا. أنا بعرفك أنت هيفا، enchanté، nice to meet you. لا يا حياتي، هيدي أغنية اسمها هيك. وأنا اسمي عثمان، يعني فيك تغني أنا عثمان؟ يلا شو بدك؟ زوجي بيناديني. بدي واوا. لا واوا ولا بابا فين. please غني لي وإلا رح يموت. من أول الحوار بتقلي بدك تموت، رح تموتني قبل ما تموت. please واوا. ليك الواوا، بوس الواوا، خلي الواوا يصح. لما بست الواوا شلته صار الواوا بح. ليك الواوا، بوس الواوا، خلي الواوا يصح. لما بست الواوا شلته صار الواوا بح. قربك خليني غمرني ودفيني، أنا من دونك أنا برداني أح واوا.